Normalement ما نزيدو والو خاوتي، راه جا مليح. Voilà خاوتي، حنقرصو، حنديرلو شوية دهان خاوتي باش يجي مليح. D'accord خاوتي، هاويك نديرلو شوية دهان. انا قلت نزيد له جوج قطرات ماء، انا ما حبيتش، قلت حليب parce que حليب يمد لي شوية هشيشه، انا ما حبيتش ولا ندير له قطرة parce que وجدتها جوج هكايا ومغارف، هذا ما كان. D'accord خاوتي، جوج مغارف c'est bon، وانا نديرهم صغار. Voilà voilà، ونجمعو هكا مع الحليب، مع الزبدة هذيك شوية. Voilà نزيد نخليه شوية هكا، نقطعو ونخليه شوية وباش نقرصو. D'accord خاوتي، ان شاء الله برك راكم تشوفوا. انا parce que ال portable هذا ما على باليش كاع واش راه يدير. Voilà خاوتي، هكا نزيد نخليه يطلع، مانيش عارفه شحال باش يطلع. Voilà خاوتي، غنخليه هكايا شوية يحكم روحو كيما قبيلة، يحكم روحو شوية كيما قبيلة ونقطعوه. يقول خاوتي voilà نخليه هكايا. هنا على بالي يخرج لي 3، بس نشوف يخرج 3 صغار هكاك خير. هذيك كسره البارح كي درتها كبيرة والله العظيم شيبتني بزاف، ما لقيتش même pas كيفاش نحرك يديا، والله خاوتي ما لقيت كيفاش نحرك يديا، فهمتوا؟ هكا درك نخليه هكا شوية باش نقدر كيفاش نديرو، ونخليه تاني نغطيه ونخليه يطلع. D'accord خاوتي، voilà نديرو قريصات صغار برك هكايا، نديرو 3 c'est bon. Voilà خاوتي، voilà déjà هاو بدا. Voilà كي يتحط هكا يتسقم شوية، يدير يجبد يحكم روحو هكا كيما تجبد نتا تسرسم تاكا شوية، هكا كيما تسرسم تاكا شوية يجبد شوية مانيس، هاك تيساعد شوية كحرك. Voilà هاوك يساعدكم شوية. دوك نرجع لكم. Voilà خاوتي انا دهنت يديا شوية زيت، d'accord. Voilà خاوتي، وانا نديرلو هكايا، مش عارفه الا تشوفوا ولا ما تشوفوش. D'accord خاوتي، لازم نعمرو باش هكاك ما يلصقنيش في الاخر. دوك ندير هكايا خاوتي قدامكم باش تشوفوا كيفاش نديرلو. Voilà خاوتي، voilà مانيش عارفه الا تشوفوا ولا لا. لا حنقدم لكم هكايا. Voilà وانا نرفد الاخرى هذيك السمية هذيك، ما عنديش بلاصة والله، ما عندي بلاصة كاع خاوتي، ما عندي بلاصة. C'est pour ça، c'est pour ça حبيت نزيد واحد buffet خاوتي. باش نزيد واحد في voilà خاوتي، نديرو هكا، نعمرو هكا باش ما يلصقنيش. مش عارفه الا يديني كاع هدايا ثلاثة ولا لا لا. المهم déjà راهم دارتهم صغار. voilà خاوتي كيفاش ونحطوها.